أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما ولكن نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلنا نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله ووالد لقد خلقنا الإنسان في كبد لا لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل فلقد حمل العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل وما أدراك
رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا والنهار إذا والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما والسماء قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا